السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد، فيه بزاف صوالح، فيه وصفات، فيه وصفة تاع الشامبان ولا الكاطو تاع السكر اللي كنا نديروه بكري. فيه واحد الوصفة ب 60 mille، ديري طبق حتى لأربعة أشخاص ب60,000، راكي ديري عشا وما شاء الله وما يحشم ما والو ويحمر لك وجهك. هنا نضت مع الصباح، من بعد ما نوضت وشربت قهوتي لا ما شربتش القهوه، شربت حليب. انا معيت نقارع في النو تجي، ما جاتش النو. ايا انا قال lait au chocolat نشربه غير في النو من يكون البرد والنو كاع، وتاني ما يكونش عندي حاجة نشرب بها القهوة ندير lait au chocolat، لاخاطرش حلو ما نسحق معاه والو. المهم ديت الحليب تاعي ورحت نجمع في بلاصة فيها السمش. انا الصباح نبغي نقابل السمش، نهارين نبغيه نقل عليه. سبحان الله، تبدي نهارك شباب يكمل نهارك شباب، تبديه بالتشاؤم وبالشكايات وكاع يكمل كيما هاك، يكمل mal. المهم كيما نهارك تبغيه يبدا يكون نهارك، تبغيه يبدا بصلاة الفجر والتفاؤل وأذكار وتكون عندك حسن النية وراكي باغية تخلي البصمة تاعك حسنة، نهارك يكمل مليح. تبديه بالشكاية والنقير وكاع يكمل لك mal. هذه هي. المهم بعد ما شربت قهوتي واستغليت نهاري وقريت الورد تاع القران تاعي، رحت درت الكاطو. غدوه راهم جايين ضياف، جاي عندي حماتي، قلت ندير شوية كاطو للصغار. هذا الكاطو كنت نموت عليه ملي كنت صغيره، ماما كانت تديره لنا. هنا لا عندك شغريان راه يدير في السنين غير ديري له هذا الكاطو. المهم حبه بيض، كاس تاع الزيت، الكاس شوفوا هذا الكاس صغير شويه، هذا الكاس تاع لاتاي تاع المغاربة صغير شويه، كاس تاع الزيت تاع لاتاي وكاس قل شوية سكر. هنايا نقول لكم ديروا نص كاس سكر، الكاس هذا الصغير نص كاس سكر ولا قل من نص كاس، لاخاطش غادي نرمدوه بالسكر وغادي يجيكم محلو. والحبه تاع البيض والحبه تاع وحده تاع الفرفاره. هنايا ما عنديش la vanille، درت zeste d'orange. عندك zeste citron ديري، بصح ديري la vanille خير، خير من يجيك بنة الطورنو. المهم هنايا جيبي ال batteur، ما عندكش ال batteur جيبي ال fouet، ما عندكش ال fouet جيبي الفرشيطه وضربي اختي، ضربي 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 ضربي. هنا كون خليت لكم الفيديو كيما هكا راني ما كملتش. المهم هنا غير بالفرشيطه وشوف راني نضرب نضرب، وزيدوا الزيت هكا غير بشوية. هنايا هذا التضرب غادي يخلي الكاطو تاعكم يتشقق زعما وينتفخ وكاع. هنا قلت لك تعرفي هذا ال gâteau مي كنا صغار كنا نموتوا عليه. هنايا زدت شوية فرينه وزدت وحده تاع الفرفاره تاع 10 غرامات، كاين تنباع تاع 7، ديري وحده وشويه، 10 ديري وحده. المهم ديري وخلطي ديري وخلطي حتى تعرفي باللي راه متماسك ومتجانس. جيبي ال plat تاعك غبريه بشوية تاع فرينه، ما كان لا papier cuisson لا tapis، ديري الفرينة وصاي. المهم ديريه سبيعات، تبغيه كبير ديري كبير. انا نبغي الكاطو يابس، نبغيه رقيق، درته رقيق. تبغيه كبير ديري الحبة هكا غليظة. المهم شوفوا هذا اللي درته، انا ما نديروش على الشكل، انا كنت عايه قاعدة هكا نكور ونقيس العور. المهم هذاك اللي مليه طيبته غاية، هذاك طيبته من التحت ومن طاب من التحت طيبته من الفوق، هذاك خليته لينا نتقهووا به. وهذا راهم جايين غدوه الصغار عندي ياكلوا منه هكا كاطو تاع السكر شباب. كيما قلت لك لا عندك شغريان راه يدير في السنين غير ديريه له، خير ما تشري الكاليطه والكاليطه تذوب له في فمه وغادي تقعد غير دير لك الوسخ باطل. ديري له هذا حرش وغادي يساعده في التسنان. شوفوا غادي نقسم معاكم، شوفوا كيف يتفتت وحده ويتقروش وساهل ماهل، ما تنجموا ديروه لوليداتكم هكا الصباح اللمجه مع القهوة، خير من هذاك المونغوتي وهذاك الشكل اللي راه ينباع. هذا هو الكاطو تاع زمان بكري، حنايا كبرنا غير بيه، ماما كانت ديرها غير هذا ودير الطورنو ودير الكحك والصابلي والقريوش، هذا ما كان tout va bien. وفي العيد دير لنا تشارك ايوا صاي، هذا ما كان. حد هاد كور لك واحد ودير لك فيه شوية شوكولاتة وصاي. المهم شوفوا كيفاش جا يابس، انا نبغي الكاطو يابس، جاي يتفتت غير وحده. ان شاء الله تسيوه وتخلوا لي رايكم في التعليقات، ولا فكرتكم بالصغر هيا كتبوا لي في les commentaires، ولا عجبتكم الوصفة ديروا لي like ولا ديروا لي j'aime شجعوني. المهم كملت الكاطو، عيطت لي اختي قالت لي راني جاية عندك، parce que كان عندها واحد الصوالح توحها عندي جاية تديهم. هنا رحت شريت شوية سكالوب 60,000 تاع الدجاج، شريت 60,000 تاع الدجاج، وقلت لل boucher قلت له يقطعها لي بتيدي باش نخفف على روحي. كانت هكا مع الزوج ولا من شريتو جيت طالعه، قالت لي ça y est، ما رانيش جايه. المهم قلت هي ça y est، معليش، نخليه للعشاء. هنايا في العشاء شوفوا، قطعت البطاطا، قطعت السلطة تاعي وقطعت البطاطا. البطاطا من تقطعوها، نقوها وقطعوها وديروها في الماء قبل ما تقلوها، خلوها واحد النص ساعة ولا، هذاك الماء كاع يبيض، هذوك النشويات تاعها يروحوا وما تضركمش. هنا قطعت الخيار تاعي. انا نبغي سلطة تاع بكري، تاع حشيش، شوية خيار، طوماطيس وبصل وشوية زيتون. انا داك كيلو المايونيز وال thon هذاك ما نبغيش، نبغي سلطة حشيش وخيار. انا ما كانش خيار، غير حشيش وبصل وطوماطيس. كاين زيتون كاين، ما كانش ما نديرش. شوفوا هنا راني نقطع في البطاطا ونديرها في الماء تريح ديك نص ساعة ولا، ومن بعد نقليها. هنايا الصدر تاع الدجاج اللي شريته، انا ما نبغيش الصدر تاع الدجاج، يجيني ناشف وما ناكلهش، ناكل غير ال cuisses. تما ما نروح نشري الدجاج نشري غير ال cuisses، والصدر نديره في les gratins ولا في البوراك. غراتان راكم عارفين نديرو فيه الفرماج، والبوراك نديرو فيه الفرماج وكاع، ما غاديش نحسو به ناشف. وكاين اللي يبغي اكل صحي، يدير اكل صحي، ياكل الصدر، انا ما نبغيش. المهم شوفوا هنا راني نقي في البصل، نقو بزاف بصل، راني منقيه واحد ثلاث حبات اكبر، وديك الصغيرة غادي نخليها للسلاطه. هذه هو الدجاج اللي شريته، قلت لكم هنايا راهي حسبه تاع 60,000. قطعها لي هكا morceaux صغار. البطاطا صفيتها، غادي نرميها نقليها. البصل قطعته كيما هكا، كيما قلت لك، شرائح شرائح. البطاطا راهي تنقلى، نجيب مقلة اخرى وندير فيها البصل. هنا ملحت شويه، درت شوية ملح في الدجاج. السلطة راهي في الماء. هنا شوفوا غادي ندير البصل، راهي معمره بصل. هذه المقله مش كبيرة كبيره، المقله تاع البطاطا كبيرة على هذه. وغادي ندير الدجاج اللي مملح، ملح، حرور، سكنجبير والزيت، ملح، حرور، سكنجبير والزيت والبصل والصدر تاع الدجاج. نخلط شويه، نغمة، نخليه يدوب الماء، يطلق plutôt البصل يطلق الماء تاعه، الدجاج يطلق الماء. نخلوه، نحركوه ساعة ساعه، كل خطره نحركوه، نقصوا له شوية ونحركو نحركو نحركو حتى ينشف هذاك الماء وحتى يتحسن البصل. هذاك التحسين تاع البصل غادي يعطينا واحد ال goût شباب للدجاج تاعنا. شوف حتى ينشف الماء وهذاك البصل، شوفوا كيفاش راه يتعسل، وغادي يعطينا الدجاج تاعنا يولي رطب. انا نبغي كيما هكا ناكل الصدر تاع الدجاج، خاطش يجيني ناشف. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه، ولا سييتوها وعجبتكم خلوا لي في les commentaires. هنا اللي ما يكونش يبغي ال blanc يجيه ناشف يديرها بهذه الطريقة ويجيه ما شاء الله. شوفوا deux repas ب60,000، 60,000 بطريقة تكون عندك البطاطا وتكون عندك السلطة وتكون عندك الطوماطيس وتكون عندك الزيتون، 60,000 غير الدجاج. هنا درت هذه ال repas تاعي، ان شاء الله تعجبكم. ولا عجبكم الفيديو وكملتوه معايا حتى دا الوقت، ديروا لي j'aime.